قهر الرجال يعني غلبة الرجال، فالإنسان يصيبه القهر ويتألم حينما يغلب من الرجال. النبي صلى الله عليه وآله وسلم دخل مرة المسجد فوجد رجلا في المسجد يقال له أبو أمامة، فاستغرب النبي عليه الصلاة والسلام من جلوسه فقال: ما الذي أجلسك يا أبا أمامة في غير وقت الصلاة، يعني غير وقت الصلاة؟ فقال: يا رسول الله ديون لزمتني وهموم. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: ألا أدلك على دعاء إذا أنت قلته أذهب الله همك وقضى عنك دينك؟ قال: بلى يا رسول الله. إذا أنت أصبحت، قال: إذا أنت أصبحت وإذا أنت أمسيت فقل: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال.